بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم براويكم طريقة تبديل فلتر المكيف الخاص بالنيسان و62. على السريع بنحاول نخلصه في 5 دقائق أو أقل. أول باقي محتاجين ستار كي اللي هو هذا الستار أساسا ما نفتحه، بس قبل خلونا نبدأ نبطل الديكور من تحت. اوكي، بس بهاي الطريقة ناخذ القياس المناسب للستار. شوف جاي كامل القياس، هذا اصغر. ناخذ القياس الثاني وهذا فت. ثلاث براغي نفتحها، في بريين هنا أو ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. خلصنا البراغي اللي محتاجينها. أتذكر المسمار وفتحت هذا. أو كذا طريقة فتحها، أو نروح نتذكر. أتوقع بهاي الطريقة نضغطها من هنا، دايركت نضغطها من هنا، لا نسحبها من تحت. خلاص فتحنا السدة، الفلتر يكون هنا موجود. بهاي الطريقة يطلع لنا الفلتر هذا. ومشكورين على المتابعة. الحين نحط الفيديو، نحط الفلتر الجديد ونرد نركب الأغراض بالعكس. ومع السلامة.